بالله bon، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. نحب نقول برافو المنتخب المغربي، برافو لأشقائنا، شرفونا، أعطوا بصمة حلوة لكرة القدم العربية والإفريقية. بلد باش نقول معناتها بلد معناتها لا يوصف، بلد معناتها كي تجي باش بلد وراء الخيال، بلد 100% امتياز، نحكي رياضيا، بلد يعرف اش معناتها كرة القدم، بلد يعرف اش معناتها اللعب على المريول، اللعب على الوطنية، اللعب على العالم، بلد يعرف اش معناتها كرة قدم، بلد يعرف اش معناتها مسؤولية، شنو يعرف على شنية قادم. مبروك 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 مبروك، وخاصة مبروك العز الدين أوناحي وسفيان رحيمي على تتويجهم بلقب رجال المباراة، يستحقوه بامتياز. bravo bravo. رحيمي قتل المباراة بثلاثية نظيفة، برافو. انتوما فخر، انتوما رجال، لعبتوا رجال، مشيتوا رجال، ترشحتوا رجال. donc نحب نقول لكم قلوبنا الكل معاكم، ومبروك ايضا للراس الاخضر اللي عمل مباراة ولا اروع في التاريخ. مبروك زاد هو منتخب افريقي شرفنا. donc نحب نقول للمنتخب التونسي شوفوا بعينيكم، شوفوا بعينيكم الرجال، شوفوا بعينيكم القلوب الكاسحة، شوفوا بعينيكم شنو خدموا، شوفوا بعينيكم كيفاش تقدموا، شوفوا بعينيكم، شوفوا بعينيكم وكاهو. انتم تشوفوا بعينيكم برك، اما باش تعملوا كيفهم لا.